Salam alaikum wa rahmatullah. Salut chers candidats libres, j'espère que vous portez tous à merveille. نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. Alors في هاد لا فيديو هادي غادي نواصلوا لا بريباراسيون ديالنا للدورة الاستدراكية. ديجا عطينا واحد لو بروغرام، هاد لو بروغرام هذا شفنا فيه لحد الآن 5 سيونس، 5 د الحصص اللي كانت فيه مراجعة على لي زوفر، على لي لوسون دو لونغ، وعلى لا برودكسيون ايكريت. اوكي، وقلنا على انه مورا هادشي هذا غادي نشوفو كيلكو زيكزاما، وغادي يكون هذا اول امتحان من هاد الامتحانات اللي غنشوفو. هاد الامتحان هذا ديجا وفرت لكم في لو جروب بالنسبه للناس اللي معايا في لو جروب واتساب. بالنسبه للناس وحدين اخرين تقدروا تلقاو هاد الامتحان هذا في السيت molfrancais.com. الوغ غادي يكون عندكم الموضوع وحتى التصحيح ديال هاد الامتحان، التصحيح اللي غنديرو دابا. الرابط اللي غادي يكون مع هاد الموضوع هذا تلقاو تحت من هاد لا فيديو هادي. نتمنى تخدموا هاد ليكزامان قبل ما تشوفوا معايا التصحيح. Alors, على بركة الله, la première chose avec laquelle on commence comme d'habitude هي لو تكست. كنبداو دائما بالنص، نحاولوا نفهموا لو ماكسيموم بوسيبل فيه، ما نقدرش نفهموا كله ولكن نفهموا شي حويجات. Alors ملي كنجيو نبداو كنلقاو هنا il entre parenthèses عندنا Rastignac. Cela veut dire que là on parle de Rastignac. هنا كندوي على Rastignac. Alors le pronom personnel هاد الضمير المنفصل كيعود على Rastignac. OK. Alors كنقولوا il se releva ou bien se leva sans vouloir écouter le père Goriot. يعني ناض بلا ما يبغي يسمع لو بير غور باسكو tout simplement تيكون معاه سي سون فوازان، هذا الجار ديالو، و دو طون زون طون تيكون معاه. وشفنا سي كو في لي ديرني مومون ديال لو بير غرويو شكون اللي كان حداه، كان يعني في اللحظات الأخيرة كان بطبيعة الحال غاستينياك. اوكي، alors قلنا il se retira dans sa chambre ومشى لبيتو الغرفة ديالو، où elle écrivit à sa mère la lettre suivante. اللي فين كتب المو هاد الرسالة هادي. écrivit cela veut dire le verbe c'est le verbe écrire في le passé simple، يعني في الماضي البسيط بين قوسين. واللي جاي موراها جوج نقط بطبيعة الحال سي نص الرسالة. اوكي، le corps de la lettre تيقول لها ma chère mère، أمي العزيزة، نقدر نقول بحال هكا. va si tu n'as pas une troisième mamelle à t'ouvrir pour moi. تيقول لها شوفي، وي شوفي، إلا كان عندك شي ثدي ثالث ليا أنا. علاش غادي نشوفوا علاش تيقول هاد العبارة هادي؟ لأن تو سامبلومون كان محتاج لها في صغرو، محتاج لها حتى دابا في واحد الحاجة. غنشوفوا شنو هي. Je suis dans une situation à faire promptement fortune. تقول لها أنا في واحد الوضعية اللي بون، كاين واحد العبارة هنا باش نشرحها دابا. ألوغ تيقول لها بغيت ندير لاباس، ندير واحد الثروة، يعني في واحد الوضعية دابا اللي نقدر ندير واحد الثروة. وهاد الكلمة هادي برومبتومون سي ان ادفيرب، واحد الادفيرب اللي ما شرحتوش دابا، غنخليه من بعد حيت عليه واحد لا كاستيون. ألوغ جي بوزوان دو 1200 فرانك، يعني غنحتاج واحد 1200 فرانك. 1200 فرانك، 1200 فرانك نقولها بحال هكا. اوكي، il me les faut à tout prix. تقول لها غنحتاجهم بأي ثمن. ne dis rien de ma demande à mon père. ما تقولي حتى حاجة هادشي اللي طلبت منك ما تقوليش للأب ديالي. اوكي، il s'y opposerait peut-être، يقدر يكون يعترض على هاد الفكرة هادي، يقدر ما يبغيش أنكم تصيفطوا ليا. et si je ne n'avais pas cet argent، وإلا ما عنديش هاد الفلوس هادو، je serais en proie à un désespoir، غادي نكون فريسة ديال خيبة آمال ولا شي حاجة بحال هكا. il me conduirait à me brûler la cervelle، واللي غادي تقودني لآش، غادي تحرق ليا الدماغ ديالي. je t'expliquerai mes motifs aussitôt. alors تيقول لها غادي نفسر لك mes motifs، ça veut dire mes raisons mes causes، يعني الأسباب ديال هادشي هذا اللي كنطلب منك غنشرحهم لك aussitôt. إمتى؟ que je te verrai، يعني ملي غنشوفك. c'est le verbe voir في le futur، في le futur simple. اوكي، هذا الفيرب voir يعني ملي غنشوفك، يعني في المستقبل. alors car il faudrait écrire des volumes، حيت غادي خصني نكتب لك مجلدات، شي حاجه كثيره pour te faire comprendre la situation، باش نقدر نوصل لك شنو واقع، نشرح لك الوضعيه. alors اوكي، alors la situation باش ما نتلفوش في السطر dans laquelle je suis، اللي فيها انا، هذيك الوضعيه اللي فيها انا. اوكي، je n'ai pas joué مع بون مير، انا ما لعبتش، يعني ما قمرت ولا شي حاجه بحال هكا. ما بون مير تيقول لها امي العزيزه ولا شي حاجه بحال هكا. جو نو دوا غيان، انا ما تتسالني حتى حاجه. جو نو دوا غيان سافو دير انا لست مدينا بشيء ولا بمال شي واحد. اوكي، راه ماشي هذا هو الاشكال. مي si tu tiens à me conserver la vie que tu m'as donnée،
الا بغيتي تحافظي لي على هاد الحياه اللي ديجا عطيتيني صافي هي اللي عطاتو الحياه هي اللي ولداتو الفو مو تروفي سيت سوم غادي خصك تشوفي ليا هاد المبلغ وحنا عرفنا سي كطلبنا المبلغ enfin قال له واخيرا جو في شي لا فيكونتيس دو بوسيون عرفتوا شنو هي لا فيكونتيس دو بوسيون راه سيده من العائله ديالو قلنا هي اللي كتحاول معاه هي اللي كتساعدو انه يندمج في هذيك لا سوسيتي هذاك المجتمع الراقي اللي كاين في باريس الى اخره اوكي ولكن السيد ما عندوش فلوس وهو تيطلبهم دابا لمو اوكي وقال له اخيرا غادي عند مدام دو بوسيون باسكو اقترحت عليه يجي لو بال وهذا لو بال هذا غادي يكون فيه الناس غير هما غادي يطونطي لا شونس ديالو مع شي وحده من هذوك السيدات اللي غيجيو حنا عارفين طبيعة الحال القصة الوغ كيما بري سو سا بروتيكسيون اللي خداتو تحت الحماية ديالو شي حاجة بحال هكا ديالها الوغ جو دوا الي دون لو موند قال لها غادي نمشي للعالم لو موند بالنسبة ليه قلنا هي هذيك الطبقة وداكشي اللي تيعيشو هما هذا هو التحدي ديالو كاع من بداية القصة حتى في الآخر باقي ما تحققش نيت هاك الشيء وتيرفع هذاك التحدي قلنا لباريس تيقول لها غير بيا ولا بيك هاد الأمور كلها شرحناها et n'est pas un sou pour avoir des gants propres تيقول لها ما عندي حتى ريال وهاد ان سو ديجا إلا عقلتو شفنا هاد العبارة هادي وشرحناها قلنا ملي تنقول جو ني با ان سو يعني ما عندي حتى ريال ما عندي حتى فرنك اوكي ما عندي حتى حاجة هادشي تيقول لها دابا الوغ عقلوا على هاد السو هذا السو بيسكو غنحتاجو من بعد الوغ تيقول جو سوغي نو مونجي كو دو بان انا ما كنعرف ناكل الا الخبز نو بوار كو دو لو نشرب الا الماء جو جونغي او بوزوان واذا اقتضى الحال غادي نصوم كاع اوكي مي ولكن جو نو بو مو باسي دي زوتي ولكن ما غاديش نقدر نفوت عليا او لا نتجنب او لا شي حاجه بحال هكا هادوك لي زوتي افيك ليكيل اون بيوش لا فيني هادوك لي زوتي اللي كيقطفوا بهم العنب او لا فين تنقصد بها حتى النبته اللي كتعطينا العنب اللي كتستعمل باش يصيبوا به النبيذ او الخمر ولا ما alors dans ce pays-ci alors في هاد البلاد il s'agit ok ما تلفوش alors il s'agit pour moi de faire mon chemin ou de rester dans la boue انا بالنسبه ليا غادي نشق طريقي اولا نبقى في الغيس في الواحل ولا شي حاجه بحال هكا اوكي جو سي توت لي اسبيرونس انا كنعرف كاع دوك الامال كو vous avez mis en moi اللي حطيتو فيا ما نعرف كيفاش نقولها بالدارجه الوغ كاع الامال ديالكم داكشي اللي كتسناو مني انا هادشي كله عارفه شكون هاد الناس هادو ملي كيقول لهم بيسكو تيخاطب مو غير بنتي ولكن دابا تيقول لهم نتوما شكون عيني باه وخواتاتو امو سامبلومون اي فو يعني هو هذا الفعل ولكن فين هو لو سوجي ديالو هو هذا الوغ تيقول اي جو فو لي رياليزي برومبتومون وبغيت نحققهم بالزربه يعني هذوك الامال سي بون هاد الكلمه هادي ما كانش بغيت نشرحها ولكن شرحتها دابا الوغ هاد برومبتومون كانت عندها من قبل يعني بالزربه يعني بشكل سريع الوغ ما بون مير vend quelques-uns de tes anciens bijoux تقول لها بيعي شي وحدين من هادوك لي بيجو المجوهرات القديمه ديالك جو لي رومبلاسيغي بيانتو غادي نعوضهم ليك من بعد اوكي alors je connais assez la situation de notre famille انا عارف شنو هي الوضعيه ديال العائله ديالنا ديال الاسره ديالنا pour savoir apprécier de tels sacrifices باش نعرف كيفاش نقدر بحال هاد التضحيات يعني التضحيه اللي غادي دير مع مو دابا وتيقول لها et tu dois croire que je ne te demande pas de les faire en vain وخصكي وي تيقول لها خاصك تعرفي اوكي خاصك تعرفي وتثقي بان ما تنطلبش منك شي حاجه تلوحها غير هكاك عبثا ولا بدون جدوى يعني شي تنطلب منك راه تكون عنده نتيجه يعني غادي تقول انا نعجبك من بعد شي حاجه بحال هكا alors sinon je serai un monstre والا غادي نولي وحش اوكي ne vois dans ma prière que le cri ما تشوفيش من هاد الطلب ديالي لا بريير الطلب ديالي ولا الدعاء ولا داكشي تنطلب الا الا الصيحه ديال صيحه دون امبيريوز نيسيتي يقول لها الا الصيحه ديال واحد الحاجه ملحه ولا شي حاجه بحال هكا حاجه ملحه يعني السيد واقف الفلوس تي انسيستي في الرساله ديالو كلها هي يعني كانوا نكتب لها جوج سطور يقول لها صيفطي لها فلوس ولكن تي انسيستي لانه باغي الفلوس باغي تانتيغرا في هذيك لا سوسيتي تيقول ليه notre avenir est tout entier dans ce subside
تقول لها هاد المستقبل ديالنا كاملين تيهضر وتيجمعوهم معاه يعني في الخطاب. الوغ المستقبل ديالهم لا هو لا والديه لا خواتاتو فين كاين؟ قلنا كاين هادشي اللي مادي بالفلوس. اوكي يتعلق بهاد الفلوس. avec lequel اللي به جو دوا اوفرير لا كومباني، يعني اللي غادي يبدا به الحمله ديالو ولا النشاط ديالو ولا شي حاجه بحال هكا. كار cette vie de Paris تيقول حيت هاد الحياه اللي كاينه في باريس est un combat perpétuel. واحد لو كومبا، عاوتاني هاد الكلمه نحتاج لها من بعد. واحد الصراع اللي هو ازلي، اللي ابدي بحال هكا، نقولوا ابدي. الوغ سي pour compléter la somme ولا إذا مثلا شفتي باش أنك تكملي هذاك المبلغ اللي طلبت منك ما قدرتش توفريه. il n'y a pas d'autre ressource que de vendre les dentelles de ma tante. إلا شفتي بأن ما كاينش شي طريقة باش تكملي ليا هذا المبلغ هذا إلا أنك ما كاينش شي موارد أخرى من غير أنك تبيعي ولا تبيعوا هذوك لي دونتيل، نقولوا الحوايج هنايا ديال لا طونت ديالو. اشنو غيدير اشنو غديري؟ تيقول لها دي لوي، يعني قولي ليها que je lui enverrai بلي انا صيفط ليها شي وحدين زوينين، اوكي دو بلو بيل ولا احسن منهم، احسن من هذوك لي دونتيل. اوكي تما تكون الامور مفهومه، يكون النص مفهوم. الوغ غادي نبداو دابا اوكي ناخذ هذا لوتي هذا باش نكتبو. الوغ عندنا في l'étude du texte tout d'abord la première chose عندنا هنايا on va recopier tout d'abord le tableau et puis on le complète ok selon les éléments demandés. الوغ ما غاديش ننقلو حنايا، غادي نكتبو غير هنايا شنو مطلوب لنا. tout d'abord le titre de l'œuvre، شنو هو العنوان ديال المؤلف، غتكونوا عارفينو، عرفتو على من تندوي. الوغ c'est tout d'abord bien tout simplement le père Goriot. مزيان تما تكون الكتابة كتبان. تمام. الوغ شكون هو لوتور ديال هاد اولا لاكريفان ديال هاد ولا شكون اللي كاتب لنا هادشي هذا؟ الوغ سي اونوري دو بالزاك، وإلا كتبتي ليا غير بالزاك حتى هي راه مزيانه. اوكي فين البلاصه نكتبو حنا غير بالزاك وسميتو الكامله هي اونوري دو بالزاك. اشنو هو لو جونغ ليتيرير ديال هاد لوفر؟ quel est le genre littéraire de cette œuvre? alors c'est un roman réaliste. ديجا شرحنا بزاف د المرات ان رومون رياليست، ولا شفتو غير في هاد النص هذا راه كيبان بلي راه سي ان رومون رياليست. اوكي غنمشيو دابا لو سياكل. شمن السياكل هذا؟ ساشون كو هادي امتى تنشرات هاد المؤلف هذا، امتى تنشر هاد لوفر هادي؟ هاد لوفر تنشرات في 1834، تما تعقلوا على التاريخ هذا، وظهرات في 1835 1835. ملي كنقولوا 1800 شي حاجه 1800 وشي حاجه سي القرن 19 سيكل، القرن التاسع عشر، وتما كان لو رياليسم اصلا. اوكي هاد التيار هذا ديال لو رياليسم كان في هذا القرن التاسع عشر. ما كيهمناش هادشي كامل، كيهمنا هو هذا القرن هذا حنا جاوبنا عليه. نجي دابا لا كيسيون نيميرو 2 كيقول لنا دابري فوتر ليكتور دو لوفر، من خلال قراءتك للمؤلف، لو بير غوريو افون دو سانستالي دون لا بونسيون، قبل ما يتانستالا يستقر في هذاك النزول ديال مدام فوكي، ايتي كان اش كان هذا لو بير غوريو من قبل. وخصكم تعرفوا بلي لا كيسيون نيميرو 2 كتجي على لا سيتوياسيون او بيان لا كونتكستواليزاسيون. كيشوفوك واش انت فاهم، ضروري كيشوفوا لك شي، يحطوا لك السؤال بشي طريقه باش يعرفوك واش انت عندك معلومات، واش عارف يعني من خلال القراءه ديالك المؤلف. حنا ما قريناش مؤلفات كاملين لانه الوقت ما كانش يسمح، لكن شفنا دي ريزومي والخاصات اللي يمكننا نشوفوا بزاف المعلومات من بينهم هذه. الوغ لو بير غوريو واش كان بولونجي صافي شي واحد اللي خباز او اللي كيبيع هادشي هذا. اوكي داكشي علاش نقولوا مثلا خباز لا بولونجري. الوغ فيرميسيليي يعني كيصايب هذوك العجائن اللي تيبيع فيهم اخره، او لا اونتيكار شي واحد اللي كيبيع في التحف. شنو بان لكم؟ شنو هي لا ريبونس كوريكت؟ وغادي نكتبوها هنايا. تيقول لنا روكوبي صافي دير تعاود تكتب لا ريبونس كوريكت، كتب الحرف ديالها وجاوب عليها. داكشي اللي غنديرو هنايا. الوغ لا ريبونس كوريكت هنا سي بي. السيد كان قلنا كيبيع لي فارين، كيصايب فيرميسال وكيبيعهم. الوغ نجاوبو هنايا مزيان. نجي دابا لا كيسيون سويفونت 3
d'après le texte من خلال النص دابا ما تمشيش بعيد ما تمشيش للوف حيت قبيله قالوا لك d'après votre lecture de l'œuvre من خلال قراءتك للمؤلف هنا لا من خلال قراءتك غير النص d'après le texte pourquoi Rastignac a-t-il adressé la lettre à sa mère علاش وجه هاد الرسالة هادي لمو علاش نظركم علاش بيبارك ليها مثلا شي حاجة لا باين السبب شنو هو السبب الوغ غادي نعاودو الصيغة د الجواب اولا نكتبو ديريكتومون il adresse ou bien il a adressé ou bien il lui a adressé يعني وجه لها الرسالة il lui a adressé la lettre pour lui demander باش يطلب منها اش de l'argent فلوس il lui faut alors apostrophe اللي يحتاج أو اللي محتاجو اللي خاصو qu'il lui faut alors qu'il lui faut اللي غير خصو pour entrer نقولو بحال هكا حنا هادوك العبارات اللي نستعملوهم نستعملوهم حتى حنا الوغ باش يدخل لهداك العالم pour entrer dans le monde حنا عارفين شنو نقصدو بلو مون هو قلنا يندمج في هداك المجتمع الباريسي الوغ موند مزيان ماشي ضروري تكتب كيف كتبت انايا تقدر تكتب غير حتى لهنا هاد لارجون صافي مزيان دابا في لا كيسيون نيميرو 4 كنقولو هنا جو سوي دون اون سيتوياسيون ا فير برومبتمون فورتون انا في واحد الوضعيه اللي غادي ندير بالزربه لاباس غندير الفلوس بالزربه قال لك سيدي هاد برومبتمون هاد لينونسي في هاد الكلام هاد برومبتمون سينيفي كتعني اش واش رابيدمون يعني بسرعه واش ديفيسيلمون بصعوبه ولا لونتومون يعني ببطء شنو بان لكم sachant que هذا سي ان adverbe وحتى هادو سون دي adverbes ولكن شكون هو لو سينونيم المرادف ديال هذا سي rapidement اوكي alors c'est rapidement هذه هي la réponse correcte نحاول نكتبو هنايا ا هي la réponse correcte alors قلنا rapidement c'est bon مزيان دابا في la question numéro 5 كنقولو relever dans le passage يعني من le passage من le texte غتجبد 4 mots 4 لا اقل ولا اكثر اوكي لقيتي 3 كتبهم ولكن لقيتي 5 ما تكتبهمش كتب غير 4 مزيان الوغ 4 mots appartenant au champ lexical de l'argent شي حاجه اللي كتعلق بالفلوس عارفين شنو هو لو champ lexical ولكن هنا غير لي مو اللي بغينا ما بغيناش العبارات بغينا غير الكلمات غنرجعو لهنا نشوفو دي مو نقلبو عليهم انا ملي كنقرا كنلوح عينيا ولكن انت نهار الامتحان الاحسن تعاود القراءه ديالك شويه بشويه شويه بشويه الكلمه اللي لقيتيها كتبها عاد رجع شوف الكلمه اخرى الوغ كنلقاو مثلا هنايا فران هادي عمله كتعلق بالفلوس نسبا ملي كنلقاو هنا بري ثمن قال لها باي ثمن كتعلق بالفلوس نسبا سي بون نكملو اوكي الوغ ملي كنكملو تلقاو باغ اكزومبل وي صوم الوغ صوم هي مبلغ حتى هي كتعلق بالفلوس اوكي كنكملو كنلقاو باغ اكزومبل السو ديجا شرحت لكم السو يعني كتعلق بالفلوس سي بون مزيان نحاولو نشوفو لقينا 4 ديجا لقينا 4 لكن نشوفو واش لقينا شي حاجة أخرى سيغتينمون اون فوا كيقول لك 4 يعني على الأقل كاين 4 ولكن نحاولو نلقاو شي حاجة أخرى باش نبينو بأن راه كاين تيكون أكثر من 4 أوكي ألوغ عندنا هنايا فوندغ قال ليها تبيع إذا ما كانت شي موارد إلا أنها تبيع وحتى لي غوسورس عندك باع أوكي وعندك هنايا غوسورس كلها هي كلمات اللي كتعلق أيضا قلنا بالفلوس أوكي سي بون كنظن هادشي اللي كاين يقدر يكون شي كلمة واحدة أخرى مرديناش لها البال سي بون مزيان حاولو نكتبو هادو نتمنى تكونو عاقلين عليهم لكن انت نهار الامتحان تقدر شاك فوا ترجع للنص ما عندكش مشكل الوغ عندنا الا باقي عاقل صوم سافو مبلغ عندنا سو هي واحد العملة اوكي وديجا شرحناها عندنا فران حتى هي عندنا اوسي فوندغ كوا دوطخ كاين واحد الكلمة واحدة أخرى عاد دابا قلناها
اوكي سي بون كاين كلمه اخرى ولكن مشات، خصنا نعاود نرجع للنص. على اي كتب حنا 4 ديالنا، غيكون احسن ان نكتفيو ب4. اوكي ما تكتبش اكثر من 4. هنا دابا في لا كيسيون نيميرو 6 كتقول: quelle figure de style reconnaissez-vous dans la phrase suivante؟ شنو هي لا figure de style اللي بانت لك في هاد لا فراز هادي؟ cette vie cette vie يعني هاد الحياة de Paris ديال باريس est un combat perpétuel. واحد لو كومبا، واحد الصراع قلنا ابدي، هو مقاتل مع باريس كيف ديجا قلنا. الوغ شنو بان لكم هنايا؟ اذا بانت لك بان راه شبهنا هاد الحياة باريس بواحد الصراع، راه مزيان. اوكي يعني راك مزيان، وفهمتي بان التشبيه هذا كان بدون اداة، راه حتى هي مزيانه، حيت هادشي هذا اللي غيخليك تجاوب بميتافور. ميتافور. دوز دابا لا كيسيون نيميرو 7 كيقول لينا relever دون لينونسي. عندنا واحد لينونسي هنايا، اش غنجبدو منه؟ دو زانديس دي ديسكور، جوج الحويجات اللي غيبينوا لنا لو ديسكور. كيف يكون اللي للاسف نهار الامتحان كان تيقلب على لو تيغي لي دو بوين ولا شي حاجه بحال هكا، لا راه لو ديسكور نقدروا نعرفوا حتى بحويجات. اش هو لو ديسكور؟ تو دابور واحد الخطاب اللي كيتقال من طرف شي واحد لشي واحد على شي حاجه. اوكي اش كيبين هنا؟ كاين لي ديسكور، كاين بعدا هاد هنا عندنا واحد لو ديتيرمينون بوسيسيف، يعني هذا كيخاطب مو تيقول لها ما بون مير. وعندنا هنا aussi je c'est un pronom personnel. عندنا aussi هنا t c'est aussi un déterminant possessif. ok vont c'est كاين عندنا le verbe à l'impératif. alors كيبين لنا هنا c'est qu'il s'agit d'un discours. مزيان، إن هذا خطاب موجه لشي واحد. نقدروا نكتبوا ما بون مير ولا هي. نقدروا نكتبوا aussi عندنا je. عندنا aussi vont. vont قلنا c'est un verbe à l'impératif يعني فعل امر الى اخره. سي بون نجبدو غير هادو. Alors, on passe maintenant à la question numéro 9 qui قلنا proposer un titre convenable au texte. غنقترحوا واحد لو تيتر للنص، حيت لو تيتر اللي عطينا قبيله، اللي قلنا قبيله كان لو تيتر ديال لوفر، العنوان ديال المؤلف. حنا بغينا لو تيتر دو النص دو تكست، هذاك اللي كيكون هنا نورمالمون. الوغ شنو غادي نسميو هاد التكست هذا؟ الا رديتو البال هنا السيد راه كيطلب النجدة بين قوسين هنا، كيطلب واحد لو سكور، كيطلب المساعدة. وهنا قال ليها خدي او ما تشوفيش من هاد الطلب ديالي الا الصحة ديال واحد الحاجة ملحة. علاش ما ناخدوش هاد العبارة هادي كعنوان، وهي اللي غادي تكون عندها علاقة كبيرة بالنص. وعارفين ان العناوين تتكون ايضا تتكون ما عرفت كيفاش نقول تتجذب. اوكي الوغ غادي نقول هنايا سامبلومون لو كري دون impérieuse. اوكي nécessité. سي بون هذا هو العنوان. وكيف ديجا قلنا الوغ العنوان الا شفتو خدينا غير من النص هنايا، ماشي ما كيعنيش هنا العنوان دائما تاخدو من النص، تقدر ديروا عنوان واحد اخر. ليسونسيال هو يكون عنده علاقة بالنص. اوكي علاقة بواحد لو باراغراف من النص. اوكي ويكون حتى ويكون تي اتيغي يعني تيجذب لقراءة النص. مزيان. هذا دابا في لا كيسيون نيميرو 10 كيقولنا اون كا دو بوزوان، يعني في حالة ما انت محتاج. préférez-vous demander de l'argent à votre père ou à votre mère؟ واش تفضل انك تطلب الفلوس من باك ولا من امك؟ جوستيفي فوت ريبونس. هادي حاجة مفروغ منها. الوغ اشنو بان لك انت؟ كاين فيك اللي غيقولها لك لا ما كنفضلش نطلبهم من والدي. اوكي يقول لها علاش؟ كاين اللي يقول لك ودي كنفضل انا نطلبهم من الوالدين. وعلاش؟ جاوب باش ما بغيتي غير هو عطي لا جوستيفيكاسيون. اوكي وبين لنا بانك تعبر على الراي ديالك هنايا. سي بون مثلا تقدر تكتب انت بوغ موا، بالنسبه ليا، تحط واحد لا فيرغول وتقول لنا اش كتفضل. جو بريفير alors je préfère
de ne pas. علاش كتبنا نو با حيت غيتبعها واحد الانفينيتيف، واحد لو فيرب على الانفينيتيف، واحد الفعل فاش غادي يكون واحد الفعل في الاصل. عرفت كيفاش بغيت نقولها بالدارجه؟ الوغ يعني فعل ما مصرفش تو سامبلومون. اوكي، الوغ اون لور دوموندي، هذا هو الفعل اللي قلنا غيكون ما مصرفش. اوكي، كنفضل انني ما نطلبش منهم. سي بون، غنقول علاش. كار يقدر يكون، الوغ il se peut، يقدر يكونوا il، ça veut dire الوالدين ولا بجوج بهم ولا واحد فيهم ما عندهمش. الوغ نون نون با، ما عندهمش. نقدر نطلب منهم فلوس هما ما عندهمش، وهادشي هذا يخليهم يكونوا في واحد الحزن كبير، لانه عارفين انت محتاج وهما ما عندهمش، ما يقدرش يوفر لك، غيكون مشكل كبير. هما ما يعرفوش اصلا انت اللي محتاج، يكون احسن بالنسبه ليا، بالنسبه لشي واحد اخر، بالنسبه للناس اخرين غادي يقولوا من الاحسن انني نطلب منهم. اوكي، الوغ سامبلومون نقدر نقولوا اي cela leur causera، وهادشي يقدر يسبب ليهم، قلنا causera une inquiétude. اوكي، ou bien l'inquiétude. مزيان، تما تكون الامور واضحه. بالنسبه لا برودكسيون اكريت الى عقلت ديجا خدمناها في واحد الحصه سابقه. باش تشوفوها راه تقدر تلقاوها في السيت دائما، ولا تشوفوا شي حصه من الحصص الاخرانيين. الوغ هنايا قلنا سي كو ان كاينين اباء اللي كيصرفوا بزاف د الفلوس على الدراسه ديال الاولاد ديالهم ولا الابناء ديالهم. اشنو بالك انت في هادشي هذا؟ مزيان ما مزيانش، وقلنا علاش تو سامبلومون. اوكي، الوغ نتمنى تكون الامور اللي قلنا في هاد شفنا في هاد لا فيديو هادي تكون واضحه. نتمنى تستمروا في لا بريباراسيون ديالكم. كنتمنى لكم التوفيق.